ومجددا نقول: أضاء نورك في قومي وفي وطني، يا خالق الكون يا ذا الجود والمنن. أفواهنا بعظيم الشكر ناطقة، وقلوبنا حمدت في سر وفي علن. بعظيم فضلك بات السد مكتملا، ليفيض بالخير لا بالضر والشجن. إثيوبيا اليوم تمضي في مسيرتها نحو الشموخ بلا كل ولا وهن. لن توقف الركب أحجار مبعثرة، يا من قذفت بها في غابر الزمن. إنا جمعناها بالجد قاطبة، نبني بها وطنا عانى من المحن. فلتسأل السودان أو علماءها عن سد نهضتنا الملهم الحسن. تالله قد شهدوا بالحق ما كذبوا، ما استبدلوا الحق بالبهتان والفتن. وهل أتاك حديث القوم إذ رحلوا لمجلس الأمن بالشكوى وبالحزن؟ وبات ناطقهم في الجمع مرتبكا، وزعمه بأمور السد أدهشني. فلا وربك ما كانت مخاوفهم من سد نهضتنا، بل من نهضة الوطن. سنبني السدود تلو السدود على النهر تلو النهر، ولن توقفنا بإذن الله أي قوة على وجه الأرض